تسمى normalement عندك كيلو. صباح الخير عليكم. نزيد نزيد. راكم تشوفوا في الجوزية، مانيش في قسنطينه، mais هنا كاين غير ريحه قسنطينه، كاين الورد المقطر، كاين ناس قسنطينه، كاين واش تحوسوا من قسنطينه، كاين هديه طمينه التمر، كاين بوراك الرنه عندهم، كاين البراج. روحي من الاخر تشوفيها مليح مليح. bon هادو ما يهموناش، ماشي تاع قسنطينه، mais اللي يحب يشوف ويذوق ولا يشم ريحه قسنطينه يجي هنا. ها بوراك الرنه، هنا كاين كروكي قسنطيني الله الله، كاين بوراك الرنه الله الله، هادو les macarons. شوفوا هنا غريبيه الورقة، غريبيه الورقة عند منيب تاع دراريه، تلقاو ريحه قسنطينه كاملة هنايا. شحال هاد la boîte؟ 30000. هاد la boîte 300 دينار. عندنا شوفوا كاين المقروط القسنطيني، كاين خبز الدار، كاين والبقلاوه القسنطينيه بالجوز واللوز الله الله، كاين الشريك القسنطيني. وين راهو الشريك؟ وين راهو؟ في ال four او في ال four. راكم تسمعوا في l'accent constantinois، بصح راني في دراريه. خبز الدار في ال four. راني في دراريه، مانيش في، راني في دراريه مانيش في. شوفوا هدايا، هذا شغل مسمن بصح دايرينو شغل قريوش، مقرقشات دايرينهم تاع قسنطينه، دايرينهم sous forme هذوما مقرقشات تاع قريوش، مقرقشات هذوما تاع قسنطينه. وهذا القريوش، هذا القريوش la recette ماشي كيف كيف، هذا c'est marocain وهذاك تاعنا c'est algérien، c'est المقرقشات تاع قسنطينه هادو. c'est la même. وشنو ثاني نشوفوا حاجة تاع قسنطينه؟ كاين المقروط، كاين مقروط constantinois ومقروط الورقة، وكاين هذا مقروط الورقة. هذه la recette ancienne recette، هذه constantinoise، هذا يديروه بالفارينه. هادو les cigares نشفى لهم انا ça fait longtemps. شوفوا لكن نحب نشم ريحه قسنطينه نجي عند منيب، عندهم واحد خبز الدار بزاف هايل في رمضان، انا نشريه عليهم parce que خبز الدار يدي شوية الوقت، فنشري عليهم خبز الدار. وانا راني ساخفه على ريحه الورد، عبالكم واش نشري عليه؟ عنده الفريك القسنطيني المالح مغسول منظف. دوك نوريكم ريحه الورد مسوم الله الله كيما يقولوا هما مسوم. شوفوا هنا واش كاين، هو دوك يقول لكم واش كاين. ريحه الورد من الصباح وانا نشم فيها. شوفوا هنا ال fleur d'oranger، هذايا اللي يحب حاجة بالطبع الله الله. كاين راس القطار او خلاص لك فهمهم في راس القطار. راس القطار كي نبداو التقطار القرعة الاولى اللي طيح c'est le pur 100%. هذا هو راس القطار. من وراه الجر الاول. شوفوا هذا راس القطار هكذا وفهمكم مليح. ومن بعد يجي وراه الجر الاول وبعد يجي الجر الثاني. وهذا الكسكس قسنطيني مرفا نشري عليه des fois. المحور، هذا المحور الكسكس تاعهم كسكس قسنطيني. شوفوا الكسكس القسنطيني يجي دقيق، ما يجيش كيما راكم تشوفوا هنا، يجي الكسكس constantinois يجي fin. وهذه الكريتليه، هذه الكريتليه تقدروا تلقاوها احنا نقولوا لها دويده، كاين اللي يقول لها مقارون نعمه، كاين اللي يقول لها مقارون بر الترك. راني سجلته لكم en tous les cas. اللي حبت تجرب الوصفة وتشاهدها تجي عند موني. sauce blanche، sauce blanche باللحم مرحي ولا لحم دجاج، لحم بولات ودجاج، sauce blanche بالحميصه. هاد الحانوت جاي في دراريه. واش نقول لهم دراريه؟ c'est près du centre commercial. شوفوا من بعد نحط لكم numéro téléphone تاعو، راهو مور اريج، اللي يعرفوا اريج راهو مورا اريج. هنا هذه واش نقول لهم؟ هذه البسيسه، وهذا هي الفريك. انا موالفه نشري عليه دائما فريك مسوم مالح. شوفوا هذا واش ندير له، هذا نديه مباشرة رمضان كامل نطيب عليه. ندي عليه deux fois. واش ندير زوج مغارف تاع فريك، ما نديرش بزاف. وشنو نديرو بلا ما نغسلو بلا ما والو، هذا مغسول مملح، حاجة originale constantinoise. هذا المزيت الكسكس الكحل، هذا الكسكس الكحل الناس اللي ما يعرفوش. هذا c'est un couscous bio. D'autres régions يسموه الحموم. يسمى كاين هذا، شوفوا في الغرب يسميوه الحموم، القباله يسميوه الحموم. بصح في قسنطينه يسميوه المزيت، طعام مزيت. هذا عنده بنه spéciale هذا الكسكس. عندنا هذه كامل بالك تعرفوها، هذه تريده، هذا النوع من انواع العجائن اللي يجي كاروات. هنا عندنا المحلبي، هدايا تعرفوا بلي قسنطينه يديروا بزاف المحلبي في المناسبات تاعهم. هنا la crème de riz pure، يعني هذا هما مخدمينو، هذا هما موجدينو. هذا شوفوا هنايا ما نقدرش نفتحها باش ما نبقاش نغس مع الوقت اللي رانا فيه شوية ماشي سوا سوا. هنا هاد البسيسه اللي راهم يبيعوا فيها، هذه بسيسه، هذه راهي معلبه، هذه راهي conditionnée ماشي كيما الاخرى. هذه يعني بسيسه traditionnelle هذيك اللي راهي هنايا. هذا كامل الماء المقطر، هذا كيف كيف ما ورد وما زهر مقطر. هنايا هذوك هذا كامل الكسكس الكحل. وهذه هنايا هذه الشخشوخه للناس اللي يحبوا الهمه والطبع والشان. حنا كل ما نجي هنايا عند حلويات منيب كاين حاجة دائما يذوق لنا حاجة. اليوم واش ذوق لنا؟ اليوم موجد الرفيس القسنطيني موجدو يعني 100%. هاي بسعة. ها والله الله. هنا دائما يخدموا عنده les commandes تاع العراس، les Constantinois اللي ساكنين هنا في Alger يجيو يخدموا عنده la commande. ها هي هذا نزيدوا له الجوز. حنا راه نحط لنا الجوز من الفوق، كي نحطوه في الصحن نزيدوا له الجوز من الفوق و morceau de beurre. ايوا هو اللي يسميوه المزيد. هنا دوك يزيد له le beurre pur في l'assiette. شوفوا هنا وداير الجوز، حط لنا الجوز. يعني هنا اللي عندها مناسبة وتحب دير الاطباق القسنطينيه راهو كلشي عند منيب. وشوفوا هنايا كاين الجوزية، ها 300 دينار le kilo، donc la pièce تخرج à peu près واحد 50 دينار. شوا amande pure داخله وبنا بالزبده. والجوزيه هنا كيفاش راكو خادمينها؟ جوزيه مخدومة le blanc d'œuf، les noix et le miel pur. راكو تسمعوا هذا le miel pur، يعني جوزيه تاع الله الله، جوزيه locale تاعو، يعني يخدموا مرحبا بك العزيز عند حلويات منيب. او خارج بعد من ال four جوزيه. شوفوا انا دائما ندي عليه الخبز الدار تاعهم، عندهم خبز الدار magnifique. كي نكون مانيش قاعدة ومانيش قادرة ندير خبز الدار نشريها ليهم، حاجة بزاف هايلة originale constantinoise. هذا هو le magasin، عنده حتى شوفوا هنايا عنده plusieurs gâteaux، عنده les macarons traditionnels، des macarons noix و miel، des macarons traditionnels mais هو دايرهم noix miel. noix miel. هادو تعرفوا بلي les Constantinois يحبوا بزاف الجوز، ياكلوا بزاف الجوز. شوفوا هنا يعني راهو فتح والله ما نقدر والو، والله يعطيك الصحة. صحتك. شوفوا يعني شوفوا حتى ال magasin يغير، وعنده حتى الكعك التلمساني، هاو كاتب الفوق حلويات منيب كيما راكم تشوفوا. عنده les gâteaux secs، عنده وعندهم laboratoire تاعهم هنا يخدموا. وداير قاعدة صغيرة هنايا اللي يحبوا. شوفوا داير حتى شوفوا القاعدة الله الله صغيرة، وداير هنايا السني constantinois اللي يحب يجي يدير قاعدة قسنطينيه الله الله عليها. البراد، كاين بزاف حاجات اللي يخليوكم تحبوا تقعدوا في هاد le magasin تاع منيب. ايا ومنيب. هاو الكروكي بوراك الرنه الله الله عليه بالجوز، بوراك الرنه بالجوز. خطا اللي فاتت عطاني دقتو وبنين بزاف. كنت تسمعوا l'accent constantinois. انا مانيش في قسنطينه، راني في الجزائر في العاصمة، راني في magasin عنده la variété. وشنو عندهم la spécialité constantinoise؟ هذه البقلاوه القسنطينيه بالجوز واللوز. هذه واش فيها؟ واش عمي؟ انا ما خلاش خلينا نرفض والله. حسن الباب. ها؟ لا لا، هذا ماشي تاعي، هذا المحل تاع زميل de Constantine. Bonjour maman. Cuisine. انا نقول لكم امسيتكم سعيدة. انا نبازي لكم على ال Constantinois، tout ce qui est constantinois. الحاجة اللي عجبتني هي هذايا الماء ورد. شوفوا هذا الورد المقطر، هذا راس الورد، شوفوا كيفاش concentré. راس القطار، راس القطار هو، شوفوا كيفاش يبان concentré، يبان صفر، وهذا يبان transparent ابيض كيما راكم تشوفوا. شوفوا هنايا، وهذا المزيت. انا تشهيت المزيت، انا راح ندير المزيت هذا parce que un produit bio. هذايا c'est un produit bio اللي رايحة نديه معايا. جاي maman مريم راهو جاي في دراريه، رايحة نحط لكم من بعد التليفون تاعو اللي حاب يتواصل معاه باش يدي الماء المقطر ولا باش يدي اي حاجة من عنده، راح تكون هاي disponible عنده. هذا هي تريده، شوفوا حتى la couleur تاع تريده، شوفوا معايا، جيت نوري لكم، شوفوا معايا حتى la couleur تاع التريده، شوفوا la couleur يستعملوا هما الدقيق اللي يكون الشباب لونه صفر. شوفوا اللون تاع الدقيق تاع même تاع الكسكس، يستعملوا الدقيق اللي يكون لونه شباب. شفتي ام البنات، انا نحب tout ce qui est constantinois. وهذه الكريتليه شوفوا كيفاش يديروها على حبه، ويديروها رقيقه كاملة على حبه، يديروها بالدجاج ولا باللحم، ولا هما يطيبوا الدجاج واللحم. Le gentil الزهر. لا لا، هما شوفي عندهم راس القطار يسميوه هذا، وهذا هذا الزهر. بصح وشنو هذا راس القطار وهذا الزهر؟ هذا الزاوج، هذا concentré وهذا ماهوش concentré. هذا راهو جاي في دراريا. انا نقول لكم السلام عليكم ونتلاقى بكم ان شاء الله في live مفيد واحد اخر. انا اللي فدتكم يعني لوجه الله، لانه بزاف سيدات يحبوا حاجات لكن ما يلقاوش وين يصيبوا هاد الحاجات القسنطينيه.